السلام عليكم. Dernièrement خدام على واحد le projet، غنزرب باش ما نطولش. خدام على واحد le projet، واحد la capsule في واحد le projet هو ستيلا فيردي، هو واحد la marque غادي نلونسيوها ان شاء الله في القريب العاجل. وعندنا واحد la capsule فيها تقريبا واحد ثلاثة ولا اربعة ديال les modèles، فيها الطربوش، فيها البلغه، فيها هذا، فيها جوج حوايج اخرين من بعد نقولهم لكم. البلغه، وصلت للبلغه، كدير des recherches على البلغه، هبلت هبلت بلي les points techniques ولا les levels، le niveau technique اللي واصلين ليه الناس اللي كيخدموا هذيك البلغه. ولقيت بعض les techniques اللي باقيين كيتوظفوا دابا في البلغه وتكرياو صافي دابا واحد des années، لحد الان باقيين كيخدموا بها بزاف ديال الماركات العالميه، وباقيين كيتقراو في المدارس ديال la fabrication ديال الصباط هنا في ايطاليا ولا لا في فرنسا. الناس كيخدموا بهم، كيخدموا البلغه بهذوك les techniques. كيفاش جابوهم؟ كيفاش اكتشفوا هذوك les techniques؟ نعطيكم غير مثال. كاينه ساكيتو. ساكيتو هي واحد la technique اللي كنخلطوا بها الفراشة مع la tige، مع الفوقاني، باش كن pour éviter نديرو واحد la première de montage، pour garder la souplesse. عرفتي ديك la souplesse باش تقلب عليها؟ حنا عندنا في البلغه ماشي غير في la tige، حتى la semelle كيفاش خاصها تكون souple، كيديروا ليها واحد la technique اللي لحد الان كتقرا في ال tannage، ياك؟ هذوك الناس واصلين ليها. يعني حنا البلغه اللي ما عارفينش ليها ولا ما عاطينهاش واحد الاهميه، واحد ال bagage. انا اللي حسبت، اللي قيدت، تقريبا دابا واحد فايت 35 تكنيك اللي لحد الان كيخدموا بها ماركات كبار، ماركات عالميه، راه كيخدموا بها الناس فاس البلغه، و surtout ديك البلغه الزيوانيه. عندنا، قلت لكم، ساكيتو، وعندنا الخياطة اللي كتخيط بها la semelle مع la tige، يعني حنا كنقولوا ليها la rainure cachée، يعني كيفاش كيحلوا داك هذا la semelle، كيخيطوا وكيرجعوها، وكيفاش كيديروا ليها الماء، كيفاش كيدلكوها باش كتكاردي ديك la souplesse. هذيك la souplesse الناس كيعطيو عليها الفلوس باش يتوصلوا ليها. المهم ما نطولش الفيديو، هذا فيديو خفيف، قلت غير باش، حيت بالهول ديال المعلومات اللي توصلت ليهم انا دابا في صناعة البلغه، صافي قلت نبارطاجي. من بعد عاد باش غادي ندوي في les détails على la marque ستيلا فيردي، اشنو هي، منين جات الفكره، وكيفاش، وشنو les produits اللي غيكونوا.